السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة مجددة لكم أحبابي في حلقة جديدة ودرس جديد. رسم المناظر طبيعية بالفرشاة خطوة بخطوة، منظر متكامل. غادي نبداو بالتأطير والتخطيط. شوفوا عملية التخطيط كيفاش غنبدا نحدد في الأبعاد ديال الخطوط ديالي وديال الجبال ديالي. درت سلسلة ديال الجبال وسط اللوحة. شوفوا الأبعاد ما بين كل قطعة ديال الجبل، وشوفوا نقط الأبعاد ما بين الآخر ديال الجبل والفوق ديال اللوحة، وشوفوا مساحة الجبل اللي في الخلفية منين كيبدا وفين كيسالي والسمك ديالو، كذلك الجبل اللي قدامه مباشرة منين بدا وفين سالا، وكذلك الجبل الآخر. وحاولوا تركزوا على هذه النقط وشوفوا الخط اللي درت بيناتهم باش نحدد يعني تدرج ديال الجبال، جبل بعيد وجبل قرب وجبل أقرب. وما بقي من العناصر غنحاول نوزعها في الجوانب ديال اللوحة. هذا كل ما يمكن قوله بالنسبة لأبعاد هذا المنظر. منظر كله مليء بالعناصر، هناك جبال، أشجار، صخور، طريق، مياه، يعني منظر متكامل. نبدأ بتلوين السماء. فرشاة الأنجولو، اللون درت فيه البنفسجي والأبيض والأزرق، شيء من الأخضر. عطاني تيركواز يعني خفيف، ما بينش بزاف، كيبان أزرق ولكنه يميل إلى تيركواز. غندرجو مباشرة إلى خط الأفق بإضافة الأخضر والأبيض على نفس الأزرق. ولاحظوا كيفاش كنحاول نخففو دائما تلتحت. لاحظوا اللون كيفاش تبدل ما بين الفوق والتحت. نضيف اللون الابيض باش نخفف المساحه لتحت، نعاود نضيف اللون الابيض ثم ندمجه، ما نخليش معزول، ونخلي المساحه الفوق مظلمه. الان غنبدا في تلوين الجبال، بنفسجي وازرق واخضر وابيض للجبل الاول، نفس التركيبه ولكن كنقوي اللون الازرق وبنفسجي في التركيبة الثانية مع إضافة للون الأسود. اللون الأسود بطبيعة الحال كندير كمية قليلة باش نحصل على هذه الدرجة من اللون في الجبال. ولاحظوا اللون الأول ديال الجبل الأول واللون الثاني نفس التركيبة، إلا أنني كنحاول نضيف وننقص على حساب درجة اللون. ضفت الأسود ونقصت الأخضر في الجبل الثاني، نحاول نلونه ونخففه على الجهة اليمنى بإضافة الأبيض. ثم نبدأ في السحب. السحب درت اللون بنفسجي وأزرق وأبيض. نبدأ بفراش السحب. هذا اللون غنديرو فراش للسحب، نبدأ به هو الأول. ندير واحد الكتلة ديال السحب ولا مجموعة من السحب بهذا اللون، وغادي تشوفوا كيفاش غندرج هاد التركيبة ديال اللون الى الابيض في الاخير. تركيبة غتعجبكم بواحد الاسلوب رائع. غادي كنخفف، كنضيف البنفسجي ونعاود نضيف الابيض الفوق على نفس التركيبة، يعني بنفسجي وازرق وابيض، ثم نضيف عليهم الابيض مرة اخرى كيعطيوني نفس اللون. كنديرو الفوق وكنداخل ما بين الالوان باش نبدا في الاضاءة من الاول، بحال كندير تدرج نحو اللون الابيض. دائما كنضيف على اللون الابيض على نفس التركيبه الاولى اللي بديت بها. نخفف دائما بالابيض الفوق ونخلي المساحه ديال اللون التحتاني يعني باقيه باينه باش نبين تدرج ديال السحب واضاءه للسحب. هذه فرشاه انجولو نحدد فيها بعد الاضاءه باش نبين السحب ديالي بهذه الطريقه. تدرج غيبدا شيئا فشيئا، وكل ما ضفت واحد المجموعة ديال السحب كنضيف اللون الابيض. نحاول نملأ نقطة التقاء الجبل مع السماء لتحت باللون بنفسجي باش يبان ظل للسحب، ونوزع اللون بنفسجي وازرق على الجهة اليمنى. لاحظوا كيفاش بان الان. ثم نضيف اللون الابيض مرة اخرى على نفس التركيبة، وهذا راه ماشي لون ابيض خالص ولكن راه مدموج مع نفس اللون لتحت اللي هو البنفسجي والازرق. ولاحظوا
كيفاش كندير باش نكون السحب ديالي على الجهة اليسرى، الانعكاس جاي من الجهة اليسرى. نحاول نبين كتل ديال السحب ومجموعات ديال السحب. الآن غنضيف اللون الأبيض والأحمر، لاحظوا، والأصفر، أبيض وأحمر وأصفر غنضيفو ونحاول نوزعو بشكل مبعثر في السحب، الجهة اللي فيها الإضاءة تقريبا، وندخلو في العمق شيئا ما. المهم غنحاول نوزعو ونشتت كما يقال هذا اللون باش نستقبل واحد الإضاءة غتكون باللون الأبيض في الأخير، وغتعطي سحب واقعية ورائعة كيف ما غتشوفوا من بعد. لاحظوا كيفاش كندير اللون، كنحاول نخربش وندير عبعثرة فقط. الآن اللون أبيض غنبدا ندير في السحب والإضاءة ديال السحب على الجهة اليسرى بفرشاة مدورة وصغيرة كتعطيني هاد الضربات ديال السحب وديال الإضاءة. غنبقى غادي بنفس الوتيرة دائما، غنمشي للجهة الفوق باش نحدد هاد الإضاءة، ونمشي مع اللون الترابي اللي درت اللي وزعته هو الأخير، نحاول نتبعه بهذا اللون باش يعطيني إضاءة ويكون لي سحب عميقة في السماء، وتبان السحب كأنها سحب واقعية بضربات خفيفة. لاحظوا من الفوق فقط. نحاول ندخل اللون نحو الترابي، دائما ندير الأبيض وندخله نحو الترابي، وهذا الأبيض أحيانا كنضيف ليه الأصفر خفيف باش نعطيه هذه الإضاءة مرة ماشي دائما، وأغلبية كنخدم باللون الأبيض. أحيانا كندير الأصفر بحال دابا كيف ما شفتوا، ونحاول ننوع السحب باش تعطيني هاد الإضاءة والتنوع في السماء. وبطبيعة الحال دائما راه كنخدم من الفوق، كنخلي ديك الجهة لتحت كلها بلون بنفسجي وأزرق وترابي، ونوزع دائما الإضاءة بهذا الشكل. وشوفوا اللي لاحظتوا اللون البنفسجي والأزرق لتحت كيفاش طاغي على المساحة لتحت، كيبانوا ألوان السماء من الفوق، ولتحت كله لون بنفسجي على اتجاه خط الأفق فوق الجبال مباشرة. نحاول نفيني الألوان الأخرى أصفر وأبيض مرة أخرى. ثم الآن غندير لون ديال العمق فيه اللون الأزرق والبنفسجي، وغنضيف ليه الأسود والأخضر. لاحظوا الدرجة غنديرو بين السحب باش نعمق اللون البنفسجي اللي درته في الخلفية في الأول، وندمجو، نضيف ليه شيء من الماء ونحاول ندمجو نعطيه مساحة كبيرة. وبعد هذه العملية نمشي لتفاصيل الجبال. نبدأ بالجبل الأول اللي في الخلفية، غنضيف لون بنفسجي وأبيض. الفوق نديرو بحال موتيف وتفاصيل ديال تحديدات في الجبل على الجهة اليسرى. ولاحظوا العملية دائما غنضيف على اللون البنفسجي نفس الطبقة ديال اللون اللي درت في الأول في الجبل مع إضافة اللون الأبيض، وتولي عندي مجموعة من الألوان فيها البنفسجي وفيها الأزرق وفيها الأخضر واللون الترابي كذلك. الآن غنضيف اللون الأخضر على الجبل اللي شاد لي المساحة الكبرى في خط الأفق. لون أخضر غندير أشجار ومروج وحشائش على قمة الجبل، غتكون منسابة في خط مائل من الفوق لتحت. بطبيعة الحال هذا اللون الأخضر راني ضفت ليه نسبة من اللون الأزرق والبنفسجي كذلك، وهذا فراش فقط، هذا اللون فراش. من بعد غنوزع ألوان أخرى غتكون من نفس عائلة خلفية اللون أو عمق اللون الأول. وشوفوا الضربات ديال فرشاة الأنجولو وكيفاش كندير عروق ديال مروج وأشجار بعيدة. شوفوا عملية التوزيع بفرشاة الأنجولو والطريقة ديال تداخل الخطوط، وكيفاش كنحاول ندير هاد الضربات بعيدة ومتقاربة في المساحات. نعاود نكرر اللون بإضافة اللون الأخضر والأبيض والأصفر، ولاحظوا الدرجة كيفاش تغيرت. ودائما هاد التركيبة ديال اللون
كندخل فيها اللون اللي شفتو ديال الجبل اللي في العمق في الاول، كنحاول نديرو معاهم باش يبان الانعكاس ديال الاشجار خارج من الجبل بنفسه وخارج من لون الجبل. لاحظوا الان غنعطي اضاءة لنفس لون العمق بالابيض ونوزعو على الجهة اليمنى في شكل حشائش واشجار ومروج بنفس الفرشاة. نعاود نكرر اللون بإضافة الأبيض خفيف ونوزعه في مساحات اللي بقات خاوية. نعاود نضيف اللون الأبيض مرة أخرى. لاحظوا الآن الإضاءة كيفاش غتبدا تبان. كندير اللون أبيض من الفوق، والأبيض دايما راه دامجو مع نفس اللون اللي هو الأخضر وخلفية اللون. شوفوا الضربات وشوفوا كيفاش كنحدد الإضاءة لهذا المروج. الآن غندير بيوت ومنازل في هذا الجبل، والطريقة ديال التوزيع ديالها غندير اللون الأبيض والبنفسجي والأزرق خفيف باش نوزع اللون الأول لهذه البيوت. من بعد غادي نوزع ألوان أخرى، يعني غنضيف اللون أبيض وأزرق من بعد، ونبدل الفرشاة ندير الانجولو مرة اخرى ونضيف الابيض. لاحظوا كيفاش كنحاول ندير الموتيف ديال الالوان. نوزع الان اللون الاسود وازرق وبنفسجي، ونحاول نعطي عمق لهذه التفاصيل ديال الجبال باش تبان ديك ضربات ديال اللون الابيض اللي غتبين لي بيوت ومنازل في الجبل. ندخل لي هذا اللون وندير بعض النقاط وبعض الخطوط اللي غتبين لي منازل بعيدة فقط، لا حاجة للتفاصيل في مثل هذه المناظر لأن المنظر بعيد. كنوحي فقط برسم هذه البيوت وكنوهم بطريقة ديال الرسم باتباع الألوان وتداخلها. الآن اللون تيركواز، درت الأزرق والأخضر وبعض البنفسجي والأبيض. ندير تدرج، نضيف الأزرق والبنفسجي، نعاود نضيف لون الأزرق والبنفسجي بقوة على الجهة اليمنى. لاحظوا التدرج، هذه بحيرة غتكون في المنظر وغتزين لنا المنظر. وكيف ما قلت هذا المنظر راه مليء بالعناصر اللي غادا تزينه وغتعطيه صفة الاكتمال. غيبان فيه كل شيء، أشجاره بصخوره بجباله بمياهه. شوفوا كيفاش درجت اللون نحو لون عميق في الأزرق والأسود والأخضر والبنفسجي. لاحظوا كيفاش بان الآن. هذه المساحة كلها غنعطيها ظل، من بعد غنستعمل فيها ألوان أخرى. الآن غنضيف اللون الأسود والأحمر والبنفسجي باش ندير الصخور ولون عمق الصخور، وتوزيع اللون دائما بفرشاة الأنجولو. فرشاة الأنجولو كتحدد لي الضربات، فرشاة جميلة ودقيقة في تحديد هاد المساحات الضيقة اللي كتشوفوا. شوفوا كيفاش كتعطيني دقة في تحديد الخطوط، ثم كتملأ لي اللون باعتدال وكتعطيني درجة واحدة لأنها كتشد الصباغة بقوة. غادي نحاول نقسم الألوان في هذه المساحة. هذا اللون اللي كتشوفوا فيه اللون كله ديال الصخور، لذلك درت فيه اللون الأسود والأحمر والبنفسجي. والفوق غادي المساحة اللي بقات خاوية غندير فيها الأخضر والأسود. ولاحظوا كيفاش غنقسم الألوان باش ندير المساحة اللي فيها المروج لوحدها والمساحة اللي فيها الصخور لوحدها، ونداخل بيناتهم في عملية رسم التفاصيل. ثم غتشوفوا كيفاش غنبدا في هذا العمل بطريقة رائعة. الآن تحدد لي الشكل. غنمشي للمساحات اللي في مقدمة الصورة، غندير حوائط، بعض التفاصيل ديال الطريق والشارع اللي غيكون مقدمة ديال الصورة، وجدار ولا بنات هنا غادي نديرهم باللون أسود وأحمر وبنفسجي. وإلا لاحظتوا هاد الدرجة ديال هاد اللون تقريبا راه بحال الصخور، إلا أنني خففتها نحو الأحمر باش نحاول نغير اللون، ما تكونش تركيبة واحدة.
الصخور لها لون قوي، أما الجدار فله لون خفيف شيئا ما. لاحظوا حتى هنا في هذه الصخور اللي غتكون أحجار وصخور في الجدار اللي في مقدمة الصورة. الآن غنبدأ في رسم الأشجار باللون الأسود والأخضر. هذه مقدمة الصورة كيف ما غتشوفوا، غتكون شجرة كبيرة غتملأ ليا هذا المنظر وغتعطيه نظرة أخرى وجمال آخر. شوفوا الضربات ديال الأشجار اللي في مقدمة الصورة. دائما كنحاول نتم جاي تدريجيا في الرسم، نبدأ بالخلفية وثم اللي أمامها واللي أمامها حتى نشد مقدمة الصورة. حاولوا تفهموا معايا هذه الخصيصة مرة أخرى، ونقسموا دائما العمل بهذه الطريقة، لأن التدريج كيعطيكم سهولة في الرسم وكيعطيكم حتى رؤية واسعة للمنظر وتجزيء وتقسيمه ضمنيا باش ما تبعتروش عملكم. الآن غادي نبدا نرسم في حشائش بنفس الفرشاة. هذا اللون دمجت فيه الأسود والأخضر والأحمر. شوفوا كيفاش غادي ندير حشائش على طول هاد الجهة أو الركن ديال اللوحة الأيسر. غندير حشائش وأوراق أشجار اللي غتكون واحد الجزء من شجرة هنا فيها جذع كبير، وهاد الأوراق ديالها على الجوانب. لاحظوا كيفاش كنضرب بهاد الفرشاة ضربات خفيفة. حاولت نخفف اللون كذلك، ندير الأخضر والأسود وشيء من الأحمر، وحتى الأصفر كنضيفه باش يعطيني إضاءة من الفوق وتبان من عاكسة ألوان الشمس أو ألوان السماء على هاد الأشجار وهاد الأوراق. كذلك على الجهة اليمنى كنوزع لون ظل لحشائش وأشجار غتكون على الجهة اليمنى لون أسود وأخضر، وبعض الحشائش لتحت كذلك اللي غتكون مالئة هاد الطريق. هذا مدخل ديال الطريق يفضي إلى هذا المنظر، ودرتو بهذه الصفة باش تبان الجمال ويبان الرونق ديالو. لتحت ندير لون ترابي، لون أحمر وأسود وأصفر. لاحظوا كيفاش بان، وغنضيف ليه حتى البنفسجي ونعطيه حتى الأبيض باش يبان فاتح في هذه الطبقة. وهذو كلها ألوان فراش فقط غادي نخدم عليها الإضاءة من بعد. نبدأ في التفاصيل الآن بعد ما حددت ألوان الظل وقسمت الجزء الثاني من المنظر. طبيعة الحال غندير جذوع باللون أسود وأحمر، جذوع على الجهة اليسرى وجد على الجهة اليمنى، ونلون البيوت اللي كاينين في قمة الجبل باللون الترابي، لون عمق ولون ظل ولون فراش. ولاحظوا اللون الترابي من الفوق غنضيف عليه اللون أحمر وأصفر مرة أخرى باش نبين هاد الطبقة ديال السقف ديالو. نبدا نبين بعض الأوراق ديال الأشجار اللي على الجهة اليسرى. لاحظوا بفرشاة المروحة، ولاحظوا كيفاش كندير الموتيف ديال الأوراق. نحاول نغير من الموتيف على الجهة اليمنى والجهة اليسرى باش نحدد أولا لون الظل ديال الأوراق وتبان لي المعالم ديال الشجرة اللي غندير عليها ألوان الضوء. تفاصيل الآن غنبدا بالصخور لتحت، لون رمادي وأزرق وبنفسجي. غنحاول ندير إضاءة وبعض التفاصيل ديال هاد الصخور. ولاحظوا اللون غنديرو على الجهة اليسرى ثم نقلب للجهة اليمنى، لأن زاوية الرؤية ديال هاد الصخور أمامية، لذلك درت لي هاد الشكل على الجهة اليمنى والجهة اليسرى. هاد الصخور الآن غادا تبان على الجهة اليمنى فقط، لذلك غنعطيها الاتجاه ديالها ثم غنقلب الاتجاه الآخر على الجهة اليمنى وتبان الزاوية مكتملة. حاولوا تفهموا هاد الشرح اللي قلت الآن في زاوية الرؤية ديال المنظر، بخلاف هاد الصخور الآن اللي كنرسم فيها زاوية الرؤية جانبا كتبان على الجانب من الجانب، لذلك كنحاول رسمها باتجاه واحد ديال الضربات. شوفوا مني غادي نبدا نحدد في التفاصيل ديال صخور اخرى. ننتقل للمرحله الاخرى
اللي هي مقدمة الصورة. غندير لون بنفسجي وأبيض على الصخور اللي في مقدمة الصورة. لاحظوا كيفاش عطيت الإضاءة. ثم نحاول نعمق اللون في المروج والحشائش بإضافة اللون أسود. لاحظوا كيفاش غنوزع اللون أسود على العمق ديال الألوان. ثم نبدأ نوزع الآن في حشائش ومروج على الجبال. ولاحظوا اللون الأخضر الدرجة الأولى. كنحاول هاد المساحة كلها اللي ملأتها باللون أسود وأخضر غادي نحاول ندير فيها اللون أخضر الآن باش نعطي لها الإضاءة بفرشاة الأنجولو. شوفوا التوزيع، شوفوا المساحة ديال التوزيع، شوفوا درجة اللون. ثم نمشي للصخور الآن. غادي نحاول ننتقل من مرحلة لمرحلة. بعد ما تنشف ليا الصباغة نرجع ليها من جديد باش ندير الطبقة الثانية. هنا مشيت للصخور غندير لون أبيض ورمادي باش نعطي إضاءة لهاد الصخور على الجهة اليسرى. الجهة اليمنى غادي نحدد لها انعكاس آخر، وغادي نشوفوا كيفاش غنحدد الانعكاس. غنضيف اللون أخضر على هاد الطبقة ديال اللون. ولاحظوا كيفاش بانت الألوان مني عطيت الإضاءة. اللون أبيض وأخضر وأزرق ورمادي، تقريبا 4 ألوان. والأبيض كنضيفه دائما في تركيبة لون الضوء. شوفوا التوزيع ديالو بفرشاة الأنجولو وشوفوا الطريقة ديال التوزيع. كنحاول نضرب اللون ونخلي المساحة ديال اللون الأول دائما مالئة الصخور باش تبان الانعكاس الضوئي على الصخور وتبان الإضاءة والمساحة ديال الإضاءة في الصخور. بالتالي نبدأ نعطي للمنظر البعد الثلاثي ديالو. الآن لون بنفسجي وأزرق وأبيض. غنوزع هاد الإضاءة على الجهة اليمنى بالنسبة للصخور. ولاحظوا الرفلي والانعكاس اللي عطانا في الصخور، الروعة والواقعية كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا العملية ديال التوزيع بالفرشاة الأنجولو كيفاش كندير، نخدمها مسطحة ثم ندير مروج باللون أخضر وأصفر ونمشي نطلع به الفوق بفرشاة الأنجولو مرة أخرى. لاحظوا اللون أصفر وتوزيع اللون الأصفر طبيعة الحال مدموج مع الأخضر باش يبان اللون فستقي ومنعكس على الألوان الأولى اللي درت. ثم ندير هاد المساحة اللي في مقدمة الصورة ندير لها الإضاءة باللون أخضر باش نبين حشائش لتحت. حاولوا تركزوا معايا. نجيب فرشاة الأنجولو ونوزع بها اللون الأخضر على العمق ديال اللون الأول. شوفوا الضربات وشوفوا درجة اللون. كنبدل اللون باش نضيف الإضاءة دائما بإضافة اللون الأصفر. راه ما كنكترش في الطبقات هنا، دائما كندير لونين. وهي في حقيقة الأمر إلا جيت ندير تفاصيل ما غاديش تستوعبوا هاد الدرس كله. لذلك كنقرب لكم المسافة مع دقة التقنيات. كندير لونين 3 باش نخلي لكم المساحة فين تخدموا وفين ترتاحوا في الخدمة. هنا لون فستقي. لاحظوا بدلت درجة اللون بإضافة الأصفر والأبيض للأخضر وكنغير الدرجة. تشوفوا هاد الفرشاة كيفاش كتعطيني ضربات ديال الحشائش وبعد الورود صغيرة بضربات خفيفة. رجع اللون أصفر أوكر مع الأخضر ونضيف حشائش لتحت ومروج. شوفوا فرشاة الأنجولو كيفاش كتلعب وكيفاش كتخدم. ونبدل طبقات اللون الأخضر أحيانا بإضافة الأزرق كهنا مثلا. لاحظوا كنضيف الأزرق على الأخضر والبنفسجي مع الأبيض ونوزع طبقات ديال اللون الأخضر من هنا وهناك باش دائما ننوع في درجة اللون ويبان المنظر متنوع. فوق غادي نضيف اللون أصفر وأخضر وأزرق وأبيض باش نعطي إضاءة للحشائش والأشجار البعيدة وننوع كما قلت اللون الأخضر. نجي الحشائش اللي على الجهة اليسرى في مقدمة الصورة
لون فستقي اخضر واصفر وابيض، وكنكتر فيه اللون الاصفر باش يعطيني درجة قوية. شوفوا كيفاش كنضرب من الجوانب ونخلي واحد النسبة ديال لون الظل، اللون اللي درتو باللون اسود واخضر، وضفت ليه حتى الاحمر، الحشائش، اوراق ونباتات كذلك. شوفوا الضربات ديال فرشاة الانجولو، وشوفوا كيفاش كنغير اللون، وشوفوا النوع ديال الضربات ونوع الالوان. دائما هاد النظرة لا تحتاج الى شرح بقدر ما تحتاج الى ملاحظة، لان احيانا يعجز اللسان على الشرح لبعض التفاصيل. شوفوا غنضيف الان لون فستقي فوق اللون اصفر اوكر باش ندير تنوع لوني للون الاخضر هنا، ودائما راه التنوع حاضر للون الاخضر. كنلعب باللون اصفر اوكر واللون اصفر حامضي. نمشي للجذوع ندير لون ترابي احمر واسود وبنفسجي وابيض، الجهه اليمنى والجهه اليسرى كذلك. قويت اللون بنفسجي على الجهه اليسرى، ضفت اللون الاصفر على الجهه اليمنى باش نعطي اضاءه، ثم ندير جذوع بفرشاة لسان الطير، جذوع باللون الاسود والاحمر على جذوع الاشجار هنا رقيقه، ندخلها في الحشائش والاوراق. شوفوا كيفاش غنبدا نوزع في هاد الحشائش، ثم نبدل اللون، ندير لون اخضر فستقي اللي ضفت ليه الابيض باش ندير تما بعض الحشائش خارجه وعندها شكل مغاير، وريقات صغيره باللون اصفر واخضر وابيض. دائما كنحاول ننوع في هذه المساحه، ندير لون احمر لورود وزهور، غادا تزين ليا الشكل ديال هذا المنظر وتعطيه غنى لوني احسن، لان الالوان ملي كتغير كيبان المنظر احسن. لاحظوا كيفاش درت بضربات، ضربات ونقط فقط، وكنوزعها بشكل خفيف وذكي. نعاود نرسم جذوع رقيقه ارق من الاولى، ثم نحاول هاد الخطوط ديال الحشائش لتحت بالوان اخرى. لاحظوا كيفاش كنوزع اوراق وحشائش بفرشاة لسان الطير، وندير فرشاة الانجولو بضربات خفيفه لحشائش، نبدل حتى اللون لون اخضر. الفوق كذلك اوراق ديال الاشجار نبدل لها اللون، لون فستقي وازرق واخضر، وهكذا. الجهه اليمنى بالنسبه للشجره الكبيره. وفي هذا المنظر راني ما غاديش ندير كاع التفاصيل كلها، غنعطيكم هنا المفيد فقط. انعكاس ظل الصخور على المياه تحت، درت اللون اخضر وازرق وبنفسجي. شوفوا اللون ودرجه اللون، يعطيني ديك المساحه كلها على الجهه اليمنى. غنضيف اللون اسود على الاخضر والازرق والبنفسجي باش ندير انعكاس ديال الظل للصخور في المياه. شوفوا العمليه ديال الانعكاس كيفاش دايره. نحاول نوزع اللون في مساحه لتحت نبين فيها انعكاس الصخور على المياه لتحت بطريقه متدرجه، ونوزع اللون ازرق وبنفسجي قوي بخطوط افقيه في البحيره باش نعطي انعكاسات ونعطي ظلال واضاءه، ونحاول نغني المساحه ديال المياه بالوان متعدده. هنا غادي نخفف اللون تركواز بالابيض باش نبين هاد المساحه هذه مضيئه فيها اضاءه. نعاود نضيف اللون ابيض بفرشاة الانجولو، ولاحظوا هاد الضربات كيفاش غتبدا ترجم لي في المنظر. نمشي للمساحه البعيده باش نوزع لون تيركواز كذلك، ونعطي اللون ابيض نبدا نوزع فيه مع اضافه للون تيركواز. لون ابيض غادي نخفو باش نبين هنا بعض الامواج وبعض الرتوشات ديال المياه، لان اللون ابيض في اللون تيركواز كيبين لون الامواج والاضاءه القويه. لاحظوا الخطوط، لاحظوا العمليه اللي كندير باش نبين دائما هاد المساحه ديال البحر متعدده في اللون، لها انعكاسات. ثم ندخل في الصخور باللون اسود واحمر،
باش نعطي واحد المساحة ديال الظل فارق ما بين نقطة التقاء المياه مع الصخور، ونحدد ليها خط الانعكاس غتشوفوه من بعد. ولاحظوا فين غنديرو، شوفوا باللون ابيض وتيركواز غنديرو في نقطة التقاء الصخور مع المياه باش تبان الانعكاسات. ندير لون ابيض دليل على امواج ومياه تما. شوفوا كيفاش حاولت نحدد هاد الانعكاس الضوئي ما بين الصخور والبحيرة. ثم نوزع لون تيركواز مرة اخرى خفيف غيعطيني بعض الرتوشات، ونمشي للمساحة اللي في مقدمة الصورة باش نغنيها بالإضاءة، لون أبيض وأصفر وأحمر وأخضر باش نعطي إضاءة لهذا الطريق بهذه الطبقة ديال اللون. وشوفوا طبقة اللون كيفاش بينات الأرضية وكيفاش حددت لي معالم انعكاس الإضاءة على هذه الأرضية بفرشاة الأنجولو. نحدد المعالم ديال الإضاءة بشكل دقيق. ثم كذلك بالنسبة للألوان ديال الظل اللي في هذا الحائط وهاد المعالم اللي في مقدمة الصورة باللون ترابي أحمر وأصفر أوكر وأبيض وأسود، أعطاني هاد الدرجة باش نحدد دائما الإضاءة ديالي. نبين هنا الشكل ديال الحائط من الفوق لتحت، ثم نعطيه بعض الظل من الجوانب ديالو، نعطي ظل باللون أسود وأحمر. بعض الرتوشات غنحاول نفيني بها هذا المنظر الطبيعي، وغتشوفوا الضربات كيفاش غنوسع فيها لون الظل ولون الإضاءة بطريقة خفيفة وجميلة. تحديدات لتحت في الطريق وبعض الخطوط وبعض الخربشات اللي غادي ننهي بها المنظر الطبيعي ديالي، مع إضافة لإضاءات غتحيي المنظر وتسالي ليا بتفاصيل ديال البيوت والمنازل اللي كاينين في قمة الجبل بفرشاة الأنجولو. نعطي ظل كيف ما كتشوفوا لتحت والفوق باش نحدد الإضاءة والظل في نفس الوقت. كندير الظل ثم كنتبعو بالإضاءة، كتكون عملية رائعة وجميلة. شوفوا الإضاءة كيفاش كندير لها، وشوفوا الظل في نفس الوقت، وبعض الخطوط وبعض الانعكاسات الخفيفة اللي غنديرها في هاد البيوت. ندير نوافذ باللون أسود وأحمر تحت بخطوط متوازية، ثم ندعم الظل الفوق في السقف، نحددو ببعض الخطوط والإضاءة باللون أبيض وأصفر وترابي، ثم ما تبقى من لون أخضر لتحت في البحيرة. ولاحظوا كيفاش كننهي المنظر بضربات ورتوشات كتبقى لي هي الأخير. هذا المنظر الرائع المتكامل اللي مالي بالتفاصيل. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من بعض التقنيات إن لم أقل كل التقنيات، وكنتمنى كذلك يعجبكم المنظر وتمنوا ترسموه في لوحاتكم أو الجداريات ديالكم. بهذه الخطوات كنكون نهيت المنظر الطبيعي ديالي. كنشكر دائما كل أحبابي اللي كيتواصلوا معايا اللي كيشجعوني، وكنتمنى دائما تستافدوا من هذه الحلقات ومن هذه السلسلة ديال الدروس القيمة في قناة مصدق رسم. ما تنساوش تشجيع القناة بالاشتراك وبتفعيل زر الجرس وبالضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. إلى ذلكم الحين أتمنى لكم التوفيق والنجاح والسلامة والصحة والسعادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.